الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد مع الجود والكرم وآله وبارك وسلم. سقاني ربك ساط البصالي وقلت لخمرة نحبي تعالي سعت ومشت لنا في كوس فهمت للسكرة بين المبالي فقلت لسائر الأقطاب لم بحالي فادخلوا أنتم رجالي وهم وشبوا أنتم جنود إفساق القوم بالواف الملالي شربتم فضلة من بعد سكري ولا للتم علوي واتصالي مقامكم علا جمع ولكن مقامي فوقكم ما زال عالي أنا في حضرة التقريب وحدي يصرفني وحسب ذو الجلال أنا البازي أشرف كل شيخ ومن ذا في الرجال أعطي مثالي كساني خلاطا بالطراز عزم وتبجني بتيجان الكمال واطرعني على سر قديم مقلدني واعطاني سؤالي وولاني الأقطاب جمعا فهم نافذ في كل حال فلو لقيت سري في بحار لصار الكل غور في الزوال ولو لقيت سري في جبال لدكت فاختفت بين الرمال ولو لقيت سري فوق نار لخمدت وانطفت من سر حالي ولو لقيت سري فوق ميت لقام بقدرة المولى تعالي وما من عشور أو دهور تمر فتنقضي إلا تالي وتخبرني بما يأتي بجري وتعلمني فأقصد جدالي مريد بطب فاشتغلني وفل ما تشاء في الاسم علي مريد لا تغب الله ربي أعطاني رفاة لترمنالي مريد لا تغب واشن فإني زمن قاتل عند القتال طبولي في السماء والدة قد وشاء السعادة قد بدالي بلاد الله ملكي تحت حكم وقتي قبل قلبي قد صفالي نظرت إلى بلاد الله جمعا كخذة على حكم اتصالي كل ولي له قدم وإني على قدم النبي بدل الكمال درست للمحدث قطبا ونلت السعد من المولى الموالي رجالي في أواجم صيام وفي الظلم الليالي كالليالي أنا الحسن والمخدى مقامي وأقدامي على عنق الرجال أنا الجيل محي الدين اسمي وعلامي على واس الجبال وعبد القادر المشهور اسمي وعبد القادر المشهور اسمي وعبد القادر المشهور اسمي وجدي صاحب العين الكمالي اللهم صل على سيدنا أبو مولانا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم وآله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي حبيبي يا رسول الله. السلام عليك يا غوث الثقلين. السلام عليك يا أبا عبد الله أبو محمد محي الدين عبد القادر الجيلاني البغدادي. السلام عليك يا قطب الأقطاب يا فرد الأفراد يا دافع البلاء والوباء والفساد بإذن الله.